لا يعرفها قد يظن أنها مدينة عربية، فمظاهر الحياة العربية في هذه المدينة لا تخفى، المحلات والوجوه والحروف، كل شيء هنا يقول إن للعرب في هذه المدينة موطئ قدم من قديم. هذه ديربورن في ولاية ميشيغان، أو مدينة العرب في أمريكا. تعد هذه المدينة أكبر مركز للوجود العربي في الولايات المتحدة، يبلغ تعداد سكانها نحو 110,000 نسمة. تقول جمعية خريجي جامعة ميشيغان إن نسبة 55% من هؤلاء السكان عرب. كيف ولماذا؟ إليكم القصة كاملة. يعود تاريخ الهجرات العربية إلى ديربورن إلى نهاية القرن ال19 وبداية القرن العشرين، حينما بدأ اللبنانيون والفلسطينيون والسوريون على وجه الخصوص في القدوم إلى المدينة بحثاً عن فرص اقتصادية أفضل. طبعاً يطرح السؤال: لماذا اختاروا هذه المدينة بالضبط دون غيرها؟ هذا هو السبب: مصانع السيارات، وخاصة منها مصانع سيارات فورد. تقول الإذاعة الأمريكية إن هنري فورد صاحب ومؤسس هذه الشركة كان يفضل توظيف المهاجرين العرب على مجموعات أخرى من المهاجرين. النتيجة: سيشجع ذلك أفواجاً أخرى من المهاجرين العرب الباحثين عن عمل على القدوم، خاصة في ظل الأزمات التي شهدتها منطقة الشرق الأوسط على مر العقود، إلى أن أصبح هؤلاء المهاجرون يشكلون الآن أكثر من نصف سكان المدينة. مع استقرار المجموعات الأولى في المدينة بدا واضحاً تماماً أنهم جاءوا ليبقوا. هكذا بدأ تشييد المعالم الدينية والثقافية التي ترتبط بهويتهم. هذا المركز على سبيل المثال هو ليس سوى واحد من مراكز إسلامية كثيرة ومساجد في المدينة، وهي المساجد التي يسمح فيها برفع الأذان للصلاة عبر مكبرات الصوت. لقد غدت المدينة كما يقول كثيرون هنا وطناً أماً لا يحس فيه سكانها بالاغتراب. آثار الوجود العربي ظاهرة في كل مكان في هذه المدينة، فهي المدينة الوحيدة التي تحتضن المتحف العربي الأمريكي. افتتح هذا المتحف عام 2005 ليكون جسراً ثقافياً يربط المجتمعات بالثقافة والتجارب العربية الأمريكية. يقول القائمون على المتحف إنه مصمم ليروي قصة العرب الأمريكيين. هذا الحضور الديموغرافي لم يكن دون أثر ثقافي وسياسي، فإذا كان جيل الآباء الذي جاء إلى هذه المدينة جاء للعمل فقط، فإن الأجيال المتعاقبة، خاصة تلك التي ولدت في أمريكا، آمنت بأن لها حقوقاً أخرى مثلها مثل بقية الإثنيات والعرقيات الأخرى. وهنا بدأ النشاط الثقافي والسياسي. ودون الخوض في التفاصيل، أثمر هذا النشاط عن انتخاب أول عمدة عربي لمدينة ديربورن. هذا ناهيك عن انتخاب رشيدة طليب نائبة عن ولاية ميشيغان. كما تأسست جمعيات ومنظمات كثيرة تدافع عن حقوق العرب والمسلمين. هنا على سبيل المثال نوجد في المؤتمر السنوي للجنة العربية الأمريكية لمحاربة التمييز العنصري. هذه المرة يهيمن موضوع الانتخابات الرئاسية الأمريكية على نقاشات هذا المؤتمر، والسؤال الأكبر الذي فرض نفسه على الجميع هو: لمن سيذهب الصوت العربي في هذه الانتخابات؟ الإجابة على هذا السؤال تتطلب التذكير بأن الحرب على غزة تمثل المحدد الرئيسي في اختيار عرب أمريكا للمرشح الذي سيختارونه في انتخابات هذا العام. وهنا يجد الناخبون العرب أنفسهم بين مرشحين كبيرين: دونالد ترامب الذي لا يكاد يعير الصوت العربي أي اهتمام، ولا يتوقع منه العرب أي موقف إيجابي في قضية فلسطين، وكامالا هاريس التي هي جزء من الإدارة الأمريكية الحالية، وينظر إليها على الأقل في هذا المؤتمر على أنها شريكة في حرب الإبادة رغم تصريحاتها الداعية إلى وقف الحرب. في ظل حالة الاستياء الكبيرة هذه، ظهرت في هذه المدينة حركات تدعو إلى عدم منح هاريس شيكاً على بياض.
يقولون إن ذلك من شأنه أن يشجعها وغيرها على عدم الالتفات لأصوات العرب مستقبلا. من بين هذه الحركات حركة تسمى غير ملتزم. أعضاء هذه الحركة يصوتون عادة للحزب الديمقراطي، لكن هذه المرة قرروا في البداية عدم التصويت لبايدن عندما كان مرشحا. وعندما انسحب قالوا إنهم قد يصوتون لهاريس، لكن بشروط: إذا اشتغلت بشكل جدي على وقف الحرب وأوقفت تصدير الأسلحة لإسرائيل، أو وعدت بذلك على الأقل. لم يجدوا بعد من هاريس ما يقنعهم بالتصويت لها، لذلك تم توجه عام الآن للتصويت لما يسمى بالخيار الثاني. والحديث هنا عن مرشحين صغار ليست لديهم حظوظ كبيرة للفوز، ولكنهم يدعمون بشكل معلن وواضح قضية فلسطين، كما هو الشان مع جيل ستاين التي عينت مسلما نائبا لها في حال فوزها. تقول استطلاعات الرأي وسط العرب والمسلمين إن ستاين ستحصل على نحو نصف أصوات العرب والمسلمين في هذه الولاية. يواجه المصوتون لها بالقول إن هناك ما يشبه إهدارا للأصوات ما دام الجميع يدرك أن حظوظها معدومة. يرد هؤلاء بأن هذا استثمار في المستقبل، وأن التصويت لها وإن لم يقودها إلى البيت الأبيض فإنه سيساهم في بناء بديل للمستقبل بكسر هذه الثنائية بين الحزبين الجمهوري والديمقراطي. يضيفون أيضا إن منح أصوات العرب لهاريس دون أن تقدم ما يكفي لتستحق هذه الأصوات هو تشجيع لها على تجاهل قضايا العرب، ما دامت تدرك أنهم سيصوتون لها في نهاية المطاف فقط تجنبا لوصول دونالد ترامب إلى البيت الأبيض. الأرقام تقول إن أعداد العرب الذين يحق لهم التصويت هو أكثر من 1,000,000 بقليل. قد يكون هذا الرقم صغيرا جدا بالمقارنة مع 244 مليون ناخب أمريكي، لكن أهمية هذا الرقم تكمن في كونه يتركز في الولايات التي توصف بأنها متأرجحة، مثل هذه الولاية، ولاية ميشيغان. هذه الولايات ذات أهمية كبرى، والانتخابات السابقة أثبتت أن بضعة آلاف فقط من الأصوات كافية لتصنع الفرق بين المرشح الذي سيصبح رئيسا والمرشح الذي سينهزم.